مشينا للبحر بحال كاع الناس واحد النهار. يلا même pas تانستالينا، même pas واحد الساعة المكانه، 40 minutes بحال هكاك. المهم قبل حفرت واحد الحفرة لبنتي كيف كاع الدراري كيلعبوا قدامي. Même pas درت واحد 2 minutes نشرب غير الماء، عطشت مع الصهد وداك الشيء باش نشرب، حتى كنسمع بام والغوات. درت كنلقى الرويده غادا ليا فوق الراس تاع الابنه ديالي، ضربات بالرويده تاع الطوموبيل والرويده تاع ال remorque تاع ال jet ski، وواحد الحديدة اللي كتكون في ال remorque لتحت ضرباتها. كيف داك الشيء مشيت غادي كنجري، رجليا ما سعفونيش تما، عاد باش نط كنغوت. مشيت كنلقى البنت تاعي الفك تاعها وجهها داير والراس كل. ناض داك الشخص اللي من العائلة ديالو قال لنا حنا عندنا الفلوس، بحال هكا texto، حنا عندنا الفلوس، يعني بنتكم تعالوا تعالوا على القانون، يعني بنتنا تموت حنايا وهما غادي يشريو البراءة تاع ولدهم بالفلوس. كنطالب غير بالعدالة بنتي، انا ما خصني تا والو، عدالة بنتي وترجع ليا بنتي. داري دابا ما دخلت لا سيمانه، ما دخلتش الدار. كما كندخل الدار كنتفكر بنتي هي اللي كتجي كتحل لي الباب، واخا كيكون عندي السوارت كندق عليها وكنقول لها غيتا، ويلا تعلمات تحل بالساروت، كتجي بابا وكتحل. ما قدرتش ندخل الدار.